أسماؤك الحسنى ملأنا جناني، من أي إعجاز وأي بيان. وسعت صفاتك ما تشاء بلاغة، وعلون فوق تخيل الإنسان. وأنا الفقير إليك فاغمرني غنى، يا واسعا بعطائه الرحمن. ضاقت بعبدك كل أرض رحبة، أنت اللطيف به ولطفك حاني. ألوذ بأسمائك الواسعات لأغرف من حوضهن الصافي. فيا قلب هذا طريق النجاة، تمسك به واعتصم واكتفي. فهيا إليه تعرف عليه، تعرف عليه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. واحد توه متخرج من الثانوي ومقدم على بعثة، وفي تخصص بباله حلم حياته إنه يحصله. ربي يكتب إنه ما يطلع حتى اسمه بالبعثة. حس إنه خلاص حلمه تحطم، وقبل لا ينهار بدأ يكلم نفسه: أنا وايد مريت بمواقف صعبة بحياتي، بس دايماً الله سبحانه وتعالى كان يطلعني منها. أتذكر لما سقطت بمادة بالثانوي وحسيت إنها نهاية الحياة، بس بعدين رب العالمين يسر وقدرت أكمل. أتذكر لما الامتحانات ملوت التجهيز الجامعة ما كنت أطوفهم ولا كنت قادر، بس تيسرت وقدرت أجيب. فكل ما كنت في موقف الله سبحانه وتعالى دايم يطلعني منها، ودام طلعني منها قبل راح يطلعني منها الحين. يقول الشافعي: رباً كفاك بالأمس ما كان، سيكفيك بالغد ما سيكون. يعني الله سبحانه وتعالى كفاك اللي صار بالأمس وطلعك، فهذا الرب راح يكفيك ما سيكون. الله سبحانه وتعالى في القرآن في كذا قصة من قصص الأنبياء يبين كثر ما الإنسان يوصل في المحنة الله سبحانه وتعالى راح يطلع منها. ونفس ما كفاه بالأمس سيكفيه. نفس ما الله سبحانه وتعالى يقول: أليس الله بكاف عبده، أليس الله بكاف عبده، سيكفيك ربك، فقط ثق بذلك. فقاعدة القوة النفسية اليوم تذكر النهايات المشرقة للأزمات السابقة. Remember the bright ends of past crises. فالمطلوب هنا أن نذكر أنفسنا بصعوبات الماضي وشلون الله سبحانه وتعالى كان يطلعنا منها، وأن القادم أجمل. سمعوا الحين هذه الآيات اللي نزلت تطبطب على قلب الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول لما أبطأ عليه الوحي، زين، قالت واحدة من نساء قريش: محمد قلاه ربه. قلاه يعني تركه، هده، إنزين. فانزلت سورة الضحى لتطمئن قلب الرسول صلى الله عليه وسلم، وتبدأ والضحى. الله سبحانه وتعالى أقسم بالضحى عشان يبين أن هناك نور قادم، والضحى هو قمة بزوغ الشمس في وقت النهار، عشان الواحد يعرف أن هناك نهاية مشرقة. فالله سبحانه وتعالى يقول: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. الله سبحانه وتعالى لم يودع الرسول صلى الله عليه وسلم وما قلاه. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. كثر الرسائل مالت القادم أجمل، ربي بيعطيك، ولا مو بس بيعطيك أي شيء، بيعطيك فترضى، يعطيك حتى الرضا. بعدين تذكير بالماضي، بس بشنو؟ بالنهايات المشرقة للمصائب اللي كانت موجودة، للصعوبات اللي كنت عايشها يا رسول الله. ألم يجدك يتيما فآوى،
كنت يتيم آواك الله، ووجدك ضالاً فهدى. الله سبحانه وتعالى أذن أن أنت تكون صاحب هذه الرسالة وصاحب هذا النور. ووجدك عائلاً فأغنى. الرسول صلى الله عليه وسلم كان فقير، ما كان عنده شيء، بس أغناه الله سبحانه وتعالى بخديجة زوجته الغنية، بالخير اللي كان يجيله. بس الرسول صلى الله عليه وسلم ما كان يخلي شيء يعني. فالله سبحانه وتعالى يذكر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بأنه كما كفاه في الماضي سيكفيه في القادم. فالله سبحانه وتعالى يعرفنا على نفسه باسمه الكافي، الكافي لعباده، يكفيهم رزقهم، يكفيهم معاشهم، ويكفيهم حفظهم. هو الكافي. تدرون كم مرة في القرآن تختم الآية وكفى بالله وكفى بالله؟ وشنو؟ وكل واحدة منهم يمها اسم ثاني من أسماء الله سبحانه وتعالى، عشان تعرف إنه وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله عليما، وكفى بالله وكيلا. شنو قاعد يصير لقلبك؟ قول لي. وهو يسمع هذا الكلام، أليس الله بكاف عبده؟ ولو نروح حق الدراسات، في دراسة صارت بجامعة هارفارد على الطلبة اللي عندهم أمراض مزمنة، كانوا يشوفون شنو أثر قيمة الأمل، إنهم يكون عندهم شعور بأن القادم أجمل، على تعافيهم من الأمراض وعلى صحتهم. فلقوا أن هناك أثر إيجابي على تعافيهم، وكذلك كانوا أقل عرضة للانتحار وللأمراض النفسية. شلون نرسخ عندنا معنى القادم أجمل؟ أول شيء لتعزيز هذا المعنى يكون عندي ارتباط قوي مع أذكاري. ليش؟ لأن الأذكار هي عبارة عن جرعة إيمانية، جرعة إيجابية مملوءة بالأمل. أصلاً لو الواحد يفتش ذكر، شوفوا واحد من أذكار الصباح والمساء شو يقول؟ اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. هذا الاستشعار إن يا رب النعم كلها منك، وأنا هذا اللي أتوقع منك يا رب العالمين. الأمر الثاني، أتخلق بأخلاق الأنبياء وشلون كان عندهم هذا المعنى واضح مع الله سبحانه وتعالى. الأمر الثالث، بعد سورة الضحى شنو فيه؟ سورة الشرح، اللي هي كذلك انزلت مع هذه السورة العظيمة، وهي عطاء مختلف عن عطاء الضحى. عطاء الضحى كان فيها يتيم فآوى، ضالا فهدى، عائلا فأغنى. مني عطاءات معنوية. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. لأن احنا عطيناك قبل، فاطمئن فإن مع العسر يسرا. وتأكيد مرة ثانية، إن مع العسر يسرا. عجيب. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. نفس ما مهم أن الواحد دائما يتذكر الأزمات اللي هو طلع منها، ورصيده مع الله سبحانه وتعالى من شلون الله سبحانه وتعالى طلعه منها، وخير الله سبحانه وتعالى عليه وفضله عليه. أما مع الناس لازم يصير عندي هذا التذكر لفضلهم السابق علي، عشان أنا أقدر أكمل وياهم. وإذا مريت بأزمة معاهم راح تمر الأزمة، لأن أنا دائما أتذكر بس أنا لا أحكم لحظة، هي أصلا كان لها فضل علي، أنزين أنا ليش الحين أقطع العلاقة؟ ليش راح أهدم العلاقة على موضوع صغير بس ما قصرت معاي أصلا؟ لازم أشوف هذا الرصيد، وايد مهم. والله سبحانه وتعالى يقول ولا تنسوا الفضل بينكم. الإنسان في بعض المواقف يحتاج أن لما يتذكر أن هناك فضل بيننا، فيصير في شوية تسامح في بعض الحقوق. يصير ممكن أن الإنسان
يعطي شوية أكثر من الواجب بس عشان تمر العلاقة. هي مو بس سالفة عدل، أعطيني أعطيك. بعض المرات الواحد شوية لازم يزيد، عادي ماكو مشكلة إذا أنا تفضلت أكثر، لازم يصير عندي هذه علاقة الفضل، فلا ننسى هذا الفضل. الأمر الثالث، الله سبحانه وتعالى في سورة الضحى لما بين لنا إن شلون لما الإنسان يتذكر فضل الله عليه شنو بعدين راح تصير الخطوات العقب. عقب ما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم بفضله عليه في الماضي وقال ووجدك عائلا فأغنى، فشنو؟ فأما اليتيم فلا تقهر. يعني المفروض الإنسان لما يتذكر فضل الله عليه لازم كذلك يعامل الناس بالحسنى، تعامل الناس كما يعاملك الله. قصتنا اليوم لتاجر كان محب للأعمال الخيرية، وكل ما يصير عنده فرصة إنه يسوي بير، يسوي يعني ربي مبارك له بفلوسه، لأنه مستشعر إن أنا لازم أزكي هذه الفلوس، وإن بركة الفلوس بإن الواحد يحطها بالخير. فمع الوقت تجارته كل مالها وتكبر وكل مالها وتكبر، كان يقول أنا يبي لي أحط لي مدير أعمال لأنه صعب أدير كل هذه الأشياء بروحي. فحط له مدير أعمال، وبالأيام الأولى كان من أحلى ما يكون، لما أيا اليوم مدير الأعمال تعرفون لما يصير شوية المال سايب وبزيادة وهذا يقص عليه الشيطان، كان يقول أنا هذه البضاعة اللي عنده لو أنا آخذها يعني خلاص يعني عجبته الصنعة ويبي يطلع هو يسوي شغله بس ما راح سواها صح، لا قام بنصب عليه. وراح وكدس البضاعة عنده بالمخزن، وكل ما تم شرى وكل ما تم شرى وكل ما تم شرى، وطبعا هالريال مسكين ما يدري شنو قاعد يصير، وقام واستقل. طبعا ما قال له، وناطر الوقت اللي يكتشف فيه صاحب الحلال إنه هو عنده بضاعة مكدسة وإنه لازم بيبيعها بخسارة. هو طبعاً متفق مع واحد ثاني إنه يعني إنه يسووا مع بعض شركة، فالموضوع ما يصير باسمه. وكل ما تم هذاك الثاني اللي متفق وياه يروح له يقول له بغيت أشتري منك هالشيء، هالبضاعة الفلانية عندك متوفر؟ يقول له إيه متوفر. يطالع إن الكمية اللي موجودة عنده لازم يبيعها بخسارة. فقال له، واستوعب إنه إذا باعها هذه بخسارة من صج وايد راح يتأثر البزنس ماله. طبعاً الله سبحانه وتعالى هذا الرجل ما نسى الخير اللي هو كان دايماً يسويه، فالله سبحانه وتعالى راح يكفيه وبيطلع من المأزق اللي هو فيه. قولوا لي شلون؟ أنا قلت لكم إن الريال هذا صاحب أعمال خيرية. واحدة من الدول الأوروبية كان وده يسوي فيها مسجد، وانتم تعرفون المساجد بالدول الأوروبية غالية، فكان حاط ماسك مبلغ كبير حق هذا المسجد، ويدقون عليه ويدقون عليه هذه الهيئة الخيرية اللي كان يتعامل معاها بأوروبا، كان يقول له ترى عذرنا بس ما قدرنا نحصل ترخيص من البلدية عندنا في الديرة، فودنا إن نرجع لك فلوسك اللي أنت حاطها عندنا. لما يقول لك أليس الله بكاف عبده، كفاه. وهذه الفلوس وين كانت مخشوشة؟ كانت مخشوشة حق عمل خيري، بس ردت فطلعت هذا الريال من المأزق اللي هو فيه. نبي نطلع بثلاث أشياء من هذه الحلقة. أولاً، علق قلبك بالله الكافي الذي يكفيني في السراء والضراء. الأمر الثاني، تذكر أن رباً كفاك بالأمس سيكفيك بالغد ما سيكون. الأمر الثالث، تذكر المواقف الطيبة للناس معك لتستمر علاقتك معهم بسلام. ندعو هذا الدعاء ونقول: اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. كم ضل عبدك يا إلهي فاهده بهداك يا ذا الهدي والإحسان، يا من أحاط
وبكل شيء علمه، ضعفي علمت وذلتي وهواني. رحماك لم أقصد سواك، وغايتي قلب يضاء بحبك النوراني. مولاي كل اسم يطمئن خافقي، يخشاه بالتقوى وبالإيمان.